السلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. معكم حلويات نوال الفتية، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نقدم معكم المخمر، كيجي مورق رطب ومفشفش، كيذوب في الفم، واعر. اللي ما كينجحش معاه المخمر هاد la vidéo ليها. هنا عندي دقيق ال force، عندي الفينو، دقيق ال force كيكون كثر من الفينو. كنضيف الخميره والملحه على حسب الذوق، واحد المعلقة د العسل ولا معلقه السكر، هكا باش كيجي محمر ومذهب. صافي، وكنعجن بالماء دافي. العجينة ما تكونش قاصحة، ما تكونش جاريه. انا ما كنعلك العجينه، ما كنعذب معاها راسي، كنعجنها وكنديها ونجيبها مع يدي وكنديرها في شي بلاستيكه ونخليها ترتاح مع راسها. ومن بعد ما كترتاح كنشكل هكا كويرات باستعانه الزيت. صافي، المهم الا بغيتو مخمر كبير كديروا كويرات كبار، بغيتو صغير كديروا كويرات صغار كي درت انا. صافي، كنبدا نشكل دابا المخمر ديالي. المهم شوفوا شي بليصه تكون متيسعه ومرحه، وكتبداو تطلقوا عليها ولا شي طبله ولا كتطلقوا عليها. المهم كتطلقوا العجينة كما كتشوفوا حتى كتورقوها مزيان، حتى كيبدا يبان سطح العمل بحال هكا. المهم كندهنها هكا، عندي الزبدة والزيت مخلطين والفينو. الا بغيتو ديروا خمارة يمكن لكم تزيدوها، انا ما زدتهاش. صافي، كتستمروا بحال هكا. الا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش تشتركوا، تفعلوا الجرس، تخليوا واحد ال like، واحد ال commentaire بحال قلبكم، وشكرا بزاف. المهم كان بعد ما كنسالي الكويرات ديالي كنرجع لاول وحده درتها، كنلقاها طلقات راسها. وصافي، كنبقى كندق وانا كنجبد وكنلوي بحال هكا. المهم ملي ما تجيو تلويو ما تزيروش، ديروا اللويات مرخوفين. وصافي، بحال هكا كما كتشوفوا كتستمروا حتى كتساليو الكمية ديالكم كاملة، كتخليوها ترتاح. صافي، بعد ما كتساليو كلشي كتبداو عاود من الحبة الاولى كتطلقوها. صافي، كتسخنوا المقله ديالكم فاش طيبوا هكا المخمر، فاش كطيبوا الملاوي داكشي. صافي، كديروا هكا الكريطه. المهم العافية ما تكونش مجهده وما تكونش يعني قليله، تكون متوسطه. وقابلوا المخمر ديالكم، راه حتى الطياب كيلعب دور. كتحطوا هكا الكريطه مباشرة كتقلبوها باش هكا هو كيطيب، وهو يعني كيتورق وكيتحل غير بوحدو. اما الا كانت البوطه مجهده وحطيتو هكا وخليتوه، راه كيجي ما كيجيش زوين، ما كيجي لا محلول ولا يعني ولا مورق. والمهم بالصحة والراحة وشكرا.